Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, mes amis, je vous montre comment je prépare chakchouka. C'est une recette chakchouka de courge. C'est une recette très facile à préparer. Même pas 30 minutes, on prépare notre recette. Les ingrédients pour la recette, alors il me faut des courges, des pommes de terre. Moi, je prépare pour 4 personnes. Alors, j'ai pris un petit morceau de courge, deux pommes de terre, un poivron, quatre oignons et les épices. Alors, il me faut la ras el hanout, poivre noir, paprika, de l'ail, deux cubes de légumes et une cuillère à soupe tomate concentrée et l'équivalent de 5 cuillères à soupe d'huile d'olive. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer notre recette. مرحبا بكم اصحابي وحبايبي. اليوم باش نحضروا شكشوكه قرع احمر. وشنو يلزمنا لل recette تاعتنا؟ Recette سهله برشا واي واحد ينجم يحضرها. انا حضرتها الحقيقه باش les étudiants ما يعرفوش يطيبوا ولا حاجه الشكشوكه، يسالوا ديما الشكشوكه كيفاش نطيبوها نتاع القرع. انا اليوم قررت باش نعمل لهم شكشوكه تاع قرع، و recette سهله برشا، لا لحم ولا شحم ولا حتى شيء. Recette فيها الخضره، نجموا البطاطا نعوضوها بحاجه اخرى، خضره اذا كان نحبوا، اذا كان نحبوا نعملوا كان القرع نجموا. ال recette نتاعتنا يلزمني morceau قرع احمر وكعبتين بطاطا، قرن فلفل، بصل خذيتها اربع مرسوات، هي تحب البصل برشا ال recette هذه، والمقدار 5 مغارف زيت زيتونه، ومغرفه كبيره نتاع ماكله طماطم حكوك، والفلفل الاحمر. تنجموا تعوضوا الفلفل الاحمر بالهريس العربي اذا كان متوفره عندكم. هذا فلفل شايح، يعني presque كاينو هريسه عربي، وفلفل اكحل وراس الحانوت وثوم وزوز مرسوات نتاع خضره مرحيه. واذا كان تحبوا تحطوا شويه معدنوس في ال recette هذه، راهو ممكن ياسر تجيكم بنينه زاده. La première chose, mes amis, je coupe mes oignons. قص البصل نتاعك قبل كل شيء ونقليه البصل بكدا، ومن بعد نرمي نسخن كسرونه ماء على ما بين قصيت البصل باش نمرق بها. Je chauffe de l'eau bouillante. On va couper les oignons tout d'abord. On va commencer pour les oignons. فما الحقيقه شكون يقول لي اللي تعمل des recettes ساهلين برشا وما همش نعرفوا نعملوهم. مش انا راهو نعيش لبرا، وفما ناس ما يعرفوش يستعملوا الخضره، وهما الاغلبيه القرى ونسكن في فرنسا، الاغلبيه يطيبوها في الماء ولا يعملوها غراتان ولا ما عندهمش الفكره باش يحضروا بالطرق هذه. هذيك علاش نعملوا les recettes، واكثر الناس اللي تتفرج في القناه نتاعي هما البقعه اللي نسكن فيها. Donc alors انا فما des recettes نعملهم راهو زاده باش فما وليدات عرب ويسكنوا ويحبوا الماكله نتاع اماتهم، كي يمشوا les étudiants ما يعرفوش يطيبوا يحبوا الماكله نتاعهم. Donc les recettes الخفاف هذوما راهم مش متخصصين juste الناس اللي تعرف، تعرفوا تعملوا شكشوكه ونعرفوا تعملوا حاجات، حتى باللافيده باش تبقوا تكتبوا راهو نعرفوا نعملوها نعرفوا نعملوها. هذه راهي نعملها للناس، لازم فما ناس ما تعرفش تطيب الشكشوكه. Recette خفيفة كيما هذم نشتهوهم، حتى احنا نعرفوا نطيبوا نشتهوهم، كل واحد عنده الطريقة اللي يطيب بها. Une fois قصيت البصل نتاعي باش نقليه. Une fois que j'ai coupé mes oignons, alors je le fais revenir sur le feu jusqu'à qu'elle soit dorée. Voilà, mes oignons elles sont coupés. J'ajoute d'huile d'olive, les 5 cuillères d'huile d'olive, et je le fais revenir sur le feu jusqu'à qu'elle soit dorée. نقلي البصل نتاعي اللي يحمر ويتنحى منه الماء هذاك، ومن بعد باش نحط الطماطم نتاعي والفاح. Et en même temps, vous préparez votre petite casserole avec l'eau bouillante. En attendant, نقشروا البطاطا نتاعتنا. ناخذ البطاطا نتاعتنا نقشروها والقرع زاده كيف كيف نحضروهم. نحط صحفه بالماء حدايا باش نحط فيها البطاطا. والقشور هذوك ما ترموهمش، تحطوهم في ال jardin تاعكم، راهي تكبر لكم les plantes نتاعكم برشا. ونقصوا الفلفل زاد كيف كيف. الفلفل نرموه في الاخر بكل. Poivron vert, on le met que à la fin. كما تشوفوا البصل نتاعنا تقلى، توا نحطوا الطماطم نتاعنا. On va mettre tomate concentrée et les épices. Tout d'abord, je mets mes tomates concentrées, à peu près 5 minutes. Je le fais revenir à peu près 5 minutes. نحط الطماطم نتاعي تتقلى مدة 5 دقائق على الأقل، ومن بعد نحط التفاح نتاعي ونمرق. كما قلت لكم التفاح ما نقلوش. Voilà. Une fois que je mets de l'eau, je mets mes épices. طماطم حكوك يلزمها تتقلى شوية كمان باش ما تجيكمش قارصه، خاطر المرقه هذه ما تطلبش وقت كبير باش تطيب الحقيقة. توا نحط الماء نتاعي. Là j'ajoute de l'eau bouillante, la quantité que je veux. Voilà, une fois j'ai mis de l'eau, je mets maintenant mes légumes. نحط توا الخضرة نتاعي، نخلي الفلفل في الاخر بالكل. Voilà, maintenant j'ajoute mes épices. نحط الفلفل نتاعي ونخليها مدة 15 دقيقة تطيب. On va le laisser pendant 15 minutes à peu près, pas plus. المرقة نتاعتنا صاي حضرت شكشوكة. Voilà mes amis, comme vous voyez, notre recette elle est à la fin. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. N'hésitez pas à vous abonner. Merci beaucoup et à bientôt. كيما تشوفوا صحابي وحبيبي الشكشوكه نتاعتنا حضرت، شكشوكه سهلة برشا ما تطلبش برشا وقت، 30 minutes حضرنا كل شيء. ان شاء الله عجبتكم الطريقة وان شاء الله تجربوها في دياركم، وما تنساوش تحطوا j'aime اذا كان عجبتكم les idées و les recettes نتاعي. تبقوا على خير وان شاء الله نتقابلوا في recette ما احسن وشهيه طيبة.